اوكي، بس خلينا نضرب واحد الموضوع صراحة مع المدة اكتشفت بأنه باطل. الغير اللائق في تركيا في نظركم انتم العرب، يعني كنتكلم عن العرب أقصد دول الخليج دول الشام، والله بصراحة إلا منكم ما شفناكم، أقسم بالله تركيا ما شفنا منها إلا الخير. بالنسبة لي أنا تركيا بلد ليس موجهة للعرب اللي جالسين كل مرة يطلعون فيديوهات لا تروحون تركيا. كل دول العالم بتصرفاتكم بدعمكم بتكبر، يعني انت العرب انتو اصل البلد كله اصل المشاكل. ادخل في يوتيوب او في جوجل او في تويتر وشوفوا كم خادمة حبشية وافريقية بنغلاديشية عامل هندي خادمة فلبينية سائق. ليش نحن نروح لهي الجنسيات؟ تعالوا بس شوفوا كم جزائري تونسي مغربي موجودين جيا. ظلم ظلم. الخليجي شايف حاله. انا اخر مرة قبل ما اطلع من اسطنبول كنت بمطعم، مار جنبي خليجي هم اربع شباب، فلما مار كلمني بصوت مرتفع قلت له تكلم بشوي، فسوى لي هيك قلت له يا عرب، قلت له انت في تركيا في بلدي تحترمني انه انا ما معي جنسية تركية، فكأنه انه انا عربية زيه بس لانه انا من شمال افريقيا. فقال هيك بس مسحت بكرامته الارض، هاي ما حنساها ابدا، مسحت بكرامته بس كلمته كلمة بالتركية كل الاتراك اللي جنبي جو في صفي. هاي بلدي هاي تركيا، التركي ما ترضى بالظلم، الاتراك يحبون بعضهم وانا بموت وبعشق شيء اسمه تركي. وشيء انتو هذوك اهل القمامه ولا العمامه ولا مش اسمهم، هذو اللي خلوا نحن شمال افريقيا صراحه تعاملنا كثير راقي، نحن شعوب محترمه متواضعه اوبن مايند، ناس محترمين. يجيك واحد خليجي يفكر انه معاه مال الدنيا خلاص، متواضعه اوبن مايند، ناس محترمين. يجيك واحد خليجي يفكر انه معاه مال الدنيا خلاص متو يشتري كل العالم. حبيبي انت مثلك مثلي، انت معك فلوس انا بجيب فلوس، انت ربي رزقك نحن كمان ربي رزقنا، بس انتم ما بتفهموا تحترموا الناس. انتم اللي خليتوا الناس تكرهكم، بسببكم صاروا الناس بيكرهونا في كل دول العالم. بس فرجاء لا حد يطلع. في تركيا الحمد لله شعب كويس، بلد كويسة، من أكل من شرب من طبيعة من تعامل الراقي من النظافة من كل شيء. تركيا رقم واحد لا يعلى عليها، لفينا كل دول العالم ما ارتحينا إلا في تركيا، أحلى بلد بالنسبة لي. وأي واحد يتكلم على تركيا بالسوء فاعلموا إنه هو الغلطان، لأنهم هم ما بيحترموا حدا. أنا مرت قدام عيوني كثير حالات بيحاولوا انهم تركي. الاتراك شعب ما تندس على كرامته، التركي شخصيته قويه وعنده كرامه وعنده شرف، ما تيجي انت هينه في بلده، لا في بلده ولا برا بلده، التركي ما ينهان. فلهذا لا تحاولوا